बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। सऊदी अरब में बाजमात नमाज पर आर्जी पाबंदी। सऊदी अरब की तमाम मसाजिद में बाजमात नमाज पर आर्जी पाबंदी का हुक्म जारी किया गया है। SPA के मुताबिक तमाम उम्मा और मुअज्जिन हज़रात को इस पाबंदी पर अमल दरामद की हदायत कर दी गई है। ये जो है एहतियाती तदाबीर के तौर पर सऊदी अरब के मुमताज़ उलमा बोर्ड के फतवे की बुनियाद पर किया गया। मसाजिद में अजान पर इत्तफ़ाक़ किया जाएगा। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबी शरीफ इस पाबंदी से मुस्तस्ना है। मज़ीद उसका क्या कहना है, आइए आप इस वीडियो में खुद सुन लीजिए। أصدرت هيئة كبار العلماء قراراً فيما يلي نصه. اطلعت هيئة كبار العلماء في دورتها الاستثنائية 25 المنعقدة بمدينة الرياض اليوم الثلاثاء على ما يتعلق بجائحة كورونا وسرعة انتشارها وكثرة الوفيات بها، واطلعت على التقارير الطبية الموثقة المتعلقة بهذه الجائحة المشمولة بإيضاح من وزير الصحة لدى حضوره في هذه الجلسة التي أكدت على خطورتها المتمثلة في سرعة انتقال عدواها بين الناس بما يهدد أرواحهم، وما بينه معاليه من أنه ما لم تكن هناك تدابير احترازية شاملة دون استثناء فإن الخطورة ستكون متضاعفة، مبينا أن التجمعات تعتبر السبب الرئيس في انتقال العدوى. وبناء على ما تقدم فإنه يسوغ شرعا إيقاف صلاة الجمعة والجماعة لجميع الفروض في المساجد والاكتفاء برفع الأذان، ويستثنى من ذلك الحرمان الشريفان، وتكون أبواب المساجد مغلقة مؤقتا، وعندئذ فإن شعيرة الأذان ترفع في المساجد ويقال في الأذان صلوا في بيوتكم، لحديث ابن عباس أنه قال لمؤذنه ذلك ورفعه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، والحديث أخرجه البخاري ومسلم. وتصلى الجمعة ظهرا 4 ركعات في البيوت، هذا وتوصي هيئة كبار العلماء الجميع بالتقيد التام بما تصدره الجهات المختصة من الإجراءات الوقائية والاحترازية والتعاون معها، والتقيد بهذه الإجراءات من التعاون على البر والتقوى، كما أنه من الأخذ بالأسباب التي أمرنا الشرع الحنيف بامتثالها بعد التوكل على الله سبحانه وتعالى.